أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم الذين كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعل القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ما ينقلب على عقبيه وإن كان لكبيرا إلا الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم من الله بالناس رؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون أنه الحق من ربهم والله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب من كل آية ما تبعوا قبلتك كما أنت بذنب قبلتهم وما بعضهم بذنب قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة وموليا فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فولوا وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإنه الحمد ربكم والله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فولوا وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون وإن الذين آمنوا فلا تخشوا لأن يكون الناس عليهم حجة الذين ظلموا منهم فلا تخشوا مشوني ولتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات من أحياء ولكن تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلاة من رب الرحمن وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن طواف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من بعد ما بينا الناس من الكتاب أولئك لعنهم الله يلعنهم اللاعنون إن الذين تابوا وأصلحوا بينهم فأولئك وأتوبوا عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا كفارا أولئك عليهم لعنة الله الملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك الذي تجري في البحر بما ينفع الناس ما أنزل الله من السماء من ماء فينبت الله بعد موتها بث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد من لله وليرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إن تبرأ الذين اتبعوا من الذين تابعوا ورأوا العذاب أقعد من الأسباب وقال الذين تابعوا أن لنا كرة ونتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم العمل مسرا عليهم ما هم بخارجين من النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل اتبعوا ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون كمثل الذين كفروا كمثل الذين يقولون لا يسمعون دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا يسمع عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من
كذا مشون بثمن قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم من النار يكلمهم الله يوم القيامة ونزعهم من عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى عذاب المغفرة فما يصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى وليتامى المساكين من السبيل السائل في الرقاب قوما سنة والزكاة الموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا أولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى نحر بالنحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربك ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما يسمع الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن خاف من مسجل فلا اسمه فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا على سفر فعدة من أيام أخر والذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن خيرا لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي ينزل فيه القرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكبروا العدة ولتكبروا الله على ما تكبر إنكم تشكرون إذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني وليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم سيدا وخلنا لكم هذا الصيام فل النساء إنكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختارون أنفسكم وتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشرون ابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى بينكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشرون وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله يد الناس وكذلك يبين الله يد الناس لعلهم يتقون ولا تكونوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس من أنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله يحب المعتدين واضربوهم حيث سقفتموهم أخرجوا من حيث أخرجوا والفتنة أشد من القاتل ولا تقاتلوا من المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم اقتلوهم كان جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوا من تكون فتنة يكون دين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام الحرام حرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم من الدين واتقوا وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن وصلنا ما استيسر من الهدي ولا تحرقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بعمرة الحج ما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهل هذا المسجد الحرام ونقول اعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات فمن فرض فينا الحج فلا رفث ولا فسوق إلا بالحج وما تفعل من خير يعلمه الله وتزودوا وإن خير الزاد التقوى واتقوا يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تأخذوا فضلا من ربكم فإذا فاتم فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروا كما ذكروا إن كنتم قبل من الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس استغفر الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم
منكم عباد مشهد ذكرا ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا ما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لم نصب ما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واتقوا من يد الشيطان ومن الناس من يعجبك قول في الحياة الدنيا والشيطان ما في قلبه ولد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض يفسد فيه ويهلك الحرث والنسل والله يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخرج العزة بالاسم اسمه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشفي نفسه ابتغاء مرضات الله والله من عباده يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وإذا أنتم بعد ما جاءتم بينوا أن الله عزيز حكيم أن ينظرون إلا أن يهديهم الله في ظلال من الغمام الملائكة قل الأمر إلى الله ترجع الأمور سأل بني إسرائيل كما أتيناهم من أيد بينة ومن يبدل بعد الله بعد ما جاءت وأن الله شديد العقاب زين الذين كفروا الحياة الدنيا يسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب كان الناس أمة واحدة فبعث الله نبينا وبشرنا منذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس ما اختلفوا فيه وما اختلفوا فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءت البينة بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا ما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أما حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مسهم البأساء والضراء والزلزلة حتى يقول الرسول الذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين عند المساكين من السبيل ومن تفعلوا خيرا فإن الله به عليم كتب عليكم القتال واذكروا أنكم عسى أن تكرهوا شيئا وخير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وشر لكم الله يعلم وأنتم لا تعلمون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام يخرج منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القاتل ولا يزال يقاتل لكم أن يردوكم عن دينكم إن استطاعوا أما يرتد منكم عن دينه فيموت ويكفر فأولئك قد عملوا الدنيا والآخرة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم يسألونك عن الخمر والميسر قل اثبتوا فيما اسم كبير ومنافع للناس واسم ما أكبر منه فيما يسر كما يمكن كل العاف كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن خالدون فإخوانكم الله يعلم المسلم من المسلم ولو شاء الله لعنتك من الله عزيز حكيم ولا تنقل المشركين حتى يؤمنوا ولا مدم من الخير المشركين ولا جبنكم ولا تنقل المشركين حتى يؤمنوا ولا مدم من الخير المشركين ولا جبنكم أولئك يدعون النار يدعون الجنة مغفرة به ويبين آيات الناس لعلهم يتذكرون ويسألونك عن المحيض قل وأذن النساء بالمحيض ولا تقربون حتى يطهرن فإذا طهرن فأتون من ثمركم الله إن الله يبدأ بنا والمتطهرين نساءكم أرسلناكم وأنتم أرسلناكم أن أشهد من قد من أنفسكم أنكم علموا وأنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله غدا لإيمانكم من ذنبا وأن وتسلم بين الناس والله سميع عليم لا يؤاخذكم الله باللغو في إيمانكم ولكن يؤاخذ من كسب من قلوبكم والله غفور حليم للذين يؤمنون من نسائهم تربصوا أربعة أشهر فإن فاءوا إن الله غفور رحيم وإن أحسنتم طلاقا فإن الله سميع عليم والمطلقات تربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لو نكتمن ما خلق الله في أرحام إن كنا يؤمن بالله اليوم الآخر وبعولان عقب رضنا في ذلك لرادوا إصلاحا ولهن مثل العزيز عن بالمعروف وللرجال علينا درجة والله عزيز حكيم الطلاق مرتان فيمسكوا معروف تحسن بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخاف أن يقيم حدود الله فإن خفتم أن يقيم حدود الله فلا جناح
حليما فيما ابتدت لي تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يترجعا إن ظنا ينكح حدود الله وذكر حدود الله يبين لقوم يعلمون وإذا طلقتم النساء فلن أجلهن فامسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم ما أنزل عليكم من كتاب الحكمة يعظكم به أن تعلموا أن الله بكل شيء عليم وإذا طلقتم النساء فلن أجلهن فلا تعذرن إن كيد أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلك أسكن وأنذر والله لهم أنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد يتم الرضاعة والمولود له رزق ناقصا بالمعروف لا تكلف نفسا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده ولا الوارث مثل ذلك فإن أراد في سنن أن تراض من وتشمل جناح عليهما ولا تمسكوا أولادهما جناح إذا سنتم على بالمعروف وتنقم علموا أن الله بما تعملون بصير والذين تفون منكم يتبعون الزواج المسلم بأنفسهن بعد أشهر وإذا بلغنا أجلهن فلا جناح عليهم فيما فعلن في أنفسهن مما بالمعروف والله من خبير ولا جناح عليهم بما أردتم به من خطبة النساء يعلنهم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرون أولئك الذين توعدون سلوا أن تكونوا على معروف ولا تعزموا مقتضى النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على المحسنين قدر على المقتدر قدر من دعا بالمعروف حقا للمحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة ونصف ما فرضتم إلا أن يعفون لبيده عقدة النكاح وإن تنفقتم التقوى وتواصوا بينكم الله ما تعملون بصير حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا ركبانا فإذا منتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم يذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسنا بالمعروف والله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف والمتوقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقدرهم الله موتا ثم يوم إن الله ذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يبسط إليه ترجعون ألم تر إلى الملك بني إسرائيل بعد موسى إذ قال نبي له ابعث لنا ملكا قال في سبيل الله قال أنا سيد من كل ما عليك من دولنا نقاتله قال ما لنا لنقل سبيلا قال خذنا من دول أبنائنا فلما كتب عليهم كتاب والليل قليلا من والظالم بالظالمين وقال لهم نبيه من الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يتسأل من المال قال إن الله اصطفى عليكم وزادهم واستضعفين علم الجسم والله يؤتي ملكه من يشاء واسع عليم وقال النبي من آيات ملكه يتم تنبوك في سكنة ربك وبركاته من تلقى موسى ونورا من الملائكة لم ذلك نذرك إن كنتم مؤمنين فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من إذا رفعه بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه والذين آمنوا معه قالوا لن طاقة لنا اليوم جلد الجنود قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قالت غلبت فئة كثرت بإذن الله والله مع الصابرين ولما برزوا الجنود والجنود قال ربنا اغفر علينا الصبر وثبت أقدامنا صنع من الكافرين فهزموا بإذن الله وقد لذا وجود جانوت وأنت الله الملك والحكمة وعلموا مما
ما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلو عليك بالحق وإنك لمن المرسلين